جاتني واحد ال proposition ديال l'investissement ديال اكثر من 300 مليون مغربية ورفضتها. انا غنعاود لكم l'histoire كاملة. من مور ما بدينا l'application ديال Mariagio في فرنسا، مشيت عند واحد le client اللي كان potentiel ديالو كبير بزاف، كان client ديالي شحال هادي، كيعرفوني، كانوا كيسبانديو معايا اكثر من 1 مليون 5 ديال الاورو في ال advertising في ال social media. مشيت جلست معاهم، داز موراها يومين هما يدومونديو مني انني نجي نعاود نجلس معاهم parce que عندهم une proposition ليا. ملي مشيت جلست معاهم لقيت comité directoire فيه CEO، فيه en même temps CFO، فيه en même temps des partenaires ديالهم. منين جلست معاهم قالوا لي عجبنا ال projet ديالك، عجبتنا la vision، عجبونا ال numbers، عجبنا ال potentiel اللي غنقدروا نمشيو فيه ensemble، وبغينا انه ندخلوا معاك كشركة في وسط la société. منين بدينا كنتفاهموا على les détails، في الاخر بقاو une proposition ديال 300,000 دولار باش انهم يقدروا يدخلوا معايا في ال shares. في الاخر رفضتها parce que كانت خصني نعطي بزاف ديال les parts و en même temps غنحس براسي انه dilué وما بقاش عندي le contrôle ديال la société. يعني في الاخر لقيت راسي انه غادي نولي انايا salarié في وسط الشركة ديالي. هادشي كان ما مناسبنيش حيت بغيت نبقى واخد le lead في وسط la société ديالي. le message اللي بغيت نوصل انه la finalité ماشي هي تلوفي les fonds، mais la finalité هي انك تقدر تجروي و même temps يبقى عندك le contrôle ديال الشركة ديالك. شحال من واحد يقدر يبان انا مسطي، وشحال من واحد يقدر يقول لك علاش ما لوفيتيش les fonds، ولكن المهم في هادشي كامل هو انه عندك la vision وعارف راسك فين غادي والطريق اللي غادي تمشي. ما عرفتش واش القرار ديالي كان مناسب ولا انني كان خصني اكسبتي هاد l'offre. قولوا لي نتوما كون كنتو في بلاصتي شنو غادي ديروا.